السلام عليكم الدراري والدريات، ان شاء الله تكونوا بصحة جيده. معكم فريخ reaction في فيديو جديد او reaction جديدة والحلقة الاخيرة من السلكله. بس ولح لنا الحلقة الاخيرة بعد ما دوزنا مع هذا رمضان هذا. نسال الله ان يتقبل منا ان شاء الله القيام والصلاة ان شاء الله والصيام باذن الله جميعا، وشكرا لكم، شكرا. يلا نشوفوا الحلقة الاخيرة ديال السلكله، let's go. شنو طرا في الساعة؟ الفريخ طرا راسي طار النار النار. هاد الساعة ناقصة off، ركبك الخوف تشق الجوف، سير لطوف. ندمت على السوايع اللي ضعت من حياتي غير بالعصير، حتى جيت للزهر في هاد الساعة اللي بدا فيها التدمير. يلا نشوفوا السلكله. وبالمناسبة ديال اليوم ليلة القدر، تقبل الله منا ومنكم ومبروك عواشركم. و كتعرفوا ليلة القدر ليلة يعني خير من 1000 شهر ان شاء الله. نتمنوا اننا ربي يتقبل منا. يلا نشوفوا هذه الحلقة الاخيره، هذا المشوار هذا مع السلكله في هذا رمضان هذا. و peace ليكم، وما تنساوش like واشترك في القناة الى اول مرة تشوف reaction، شي تعليق زوين بهذه المناسبة. ايه السلكلة غير بالو كيحل اي مسألة، باباك صاحبي في العمالة بين دواسة ديالو ديما داير بلبلة. دير نية حاجة مقضية، خاصك قاضي ولا محاميه، كعملة شوية اما فوزيه، واحد dossier حتى تزيديه في الميزانية. تم كروت. ولا انا براسي راه ما تعلمتش وصافي، البرقيه مفهومه. والله الا جايب لا غدا دابا انا جيب صافي. طاجين. حيد، انا نقطع نعيط قطع قطع قطع، انا نعيط ليه من عندي، قطع قطع. هذا oui سيدي، كيف الحال؟ الامور مزيان؟ شوف، الكابية. الوزير راه فاجئنا بواحد الزيارة دابا المدينه، ما فراسنا والو. غدا غادي يجي à bonne heure، غادي يدوزوا للسوق علم المقدمين والشيوخ يعلموا البياعه والشرايه وصحاب العطريه، يقولوا الخضرة تنقص من الثمن، حيدوا نقيو الدنيا، حيدوا هذا، طلقوا البخور وجاو وسط السوق. حيدوا لي كاع السعايه من تما. صافي، انا نعيط ليه دابا السي المعدودي. شي مسؤول. دابا غنعيط ليه. الدنيا كتولي هاي. السي المعدودي، كي داير؟ شوف، غادي دوز للسوق installer لينا الله يرحم ليك الوالدين la fibre optique. أوه. اييه، وشوف لنا شي فرقه هكا يستقبلوا، جيب لنا عبيدات الرمه ولا الهيت، وشوف لنا الدراري من المدرسة ما قاريين ما قاريين. صافي، الله يرحم لك الوالدين. جبنا الدراري دراسة مقارين. صافي صافي، كون هاني، انا نوصيه دابا. يا نوصيه. مرحبا. نوصيه دابا ونعيمتهم. خليك معايا ما تقطعش، خليك معايا ما تقطعش. oui السي عبد النبي، كي داير؟ الامور هانيه؟ شوف، دوزوه من الطريق الاخرى، ماشي جهة المطرح والحفاري وداك الشيء، لا. دوزوه من الطريق الاخرى، والسي العباسي القاعة ديال الافراح ديالو يحيد منها قاعة الافراح ويدير فيها قاعة متعددة التخصصات، يجيب الدراري الصغار كيلعبوا تما وهذا وهذا. صافي، حيد، انا نعيط ليه دابا، انا نعيط ليه، انا نعيط ليه. خليك معايا، خليك معايا ما تقطعش، خليك معايا. ما تقطعش. خليك معايا ما تقطعش. السي عبد السميع، كي داير؟ الامور مزيان؟ الله يرحم لك الوالدين، بغينا شي 100 شجرة ديال الكاليبتوس ما لقاوهاش. البنان قاضي غرض، اييه يقضي الغرض البنان. وصي كاع جيب لي شي 8 les jardiniers ينقيو الدنيا وداكشي، زرعوا هذا، وحتى الواجهات ديال القهاوي صبغوهم، حيدوا السربايه وجيبوا السربايات. ايه السلكلة. هاي السربايه وجيبوا السربايه. احنا براسنا ما تعلمناش. قول لي السبيطار شنو عندك فيه؟ كاين شي سكانير، شي راديو؟ شي الراديو ما كاينش. وغدوز اسيدي عند السي عسو المكتبة عنده، قول لي يعطيك ديك فوتوكوبي الكبيرة ديالو حتى بلاصة ال cardiologie، اياه. علق فيها شي تصويره ديال شي كلوه ولا شي حاجه، وجيب ال Play 5 ديال ولدك، ال Play 5 ديال ولدك، اي جيبها حتى هي بلاصة ال cardiologie، حطها تما. صافي كاع باش ما لقيتو تعمروا، انا نعيط ليه دابا، انا نعيط ليه، انا نعيط ليه. يلا. انا نعيط ليه. les appareils الدواء الاحمر ما كاينينش حتى هما. يلا سير حيد. لا اله الا الله. واش سي عزيز، كي داير؟ الامور مزيان؟ غيدوزو عندك الدراري دابا من السبيطار، الله يرحم لك الوالدين، جمع عليهم كاع الدواء اللي عندك تما. بغينا شي appareil ديال ال tension وهذوك ديال ضغط الدم والسكر. عمر جيب دوك جوج دريات الزوينين اللي عندك في ال pharmacie نحطهم لينا تما، الله يرحم لك الوالدين. دا جينا كثر ليا les barils، les barils، les barils. الو مباركه، علاش ما كتجاوبينيش الحماره؟ شوفي، غادي تدبري لي على شي خمسة العيالات يلاه والدين، اياه يلاه والدين، جيبوهم للسبيطار، جيبوهم غدا للسبيطار، جيبوهم كاع يباتوا اليوم تما، يكونوا يلاه والدين ويكونوا ولادهم بيضين وشعرهم بيض وزويون وهذا ونقيين. صافي، قول لهم 4000 ريال، باش ما يجيوش حتى تما ويحاشمونا بحال كيما داروا لنا المرة الاخرى. بغيت نقول المرة الاخرى راه ما نعايركش انايا. صافي، قول لهم يجيبوا معاهم ناموسياتهم. من الاحسن يجيبوا معاهم ناموسياتهم. كلشي كيوجد. صافي. المسؤول جاي، المسؤول اخويا، المسؤول. يلا سير، انا نعيط ليه السي رحيم دابا. تبارك الله عليك. دوز. تبارك الله عليك. قلت لي الدجاج جاب لي الحوت، ما فهمت والو. الطاجين، الطاجين. اي سلكالة. Oui سي حميد، كي داير؟ كي داير الوقت عندك في دار الشباب؟ مزيان؟ خاوية الوقت ياك؟ اه. وادوز عند السي عبد القادر البيار عنده، خذ عنده داكشي اللي عنده تما، البيار والكلوفازور ودوك les plats، عمر دار الشباب شوية الوقت تما. وجيب شي جوج اقسام يلعبوا شي ماتش ديال التنس، اياه، وجيب شي دري صغير هكا كيجيو ال français من l'école privée اللي فوق، عمروا الوقت شوية وديروا الحركه، الله يرحم ليك الوالدين. كلشي يكون زوين. ياك عندك باش تغدي الوزير؟ زوين زوين زوين. اواه، والميزانيه ديال الانشطة الفنية ما بقى فيها والو. وشوف، خد ديك 100000 اللي 100000 درهم بقات وغديو بها الوزير، وداك الشيء اللي بقى خذوا ليه شي cadeau، un petit geste. ديروا ليه un petit geste، غير un petit geste للوزير. اه، geste. راه جاية معاه بنته، شي كيا ولا شي i10. صغيور. علقوا فيها اللوغو ديال الحزب، اي اللور كتبوا فيها وحسن اتوت. حسن، القوا فيها هو حسن. واسي مرابطين، الله يهديك. مسخوط، واش حنا عجز في الميزانية قدو قداش و60% فيها كتمشي غير لل transport ديال المسؤولين؟ ايوا حشومه. خصنا شي حل. هاد الطوموبيلات اللي كنخسروا بزاف. ناخذوا jet privé، اييه، نعيط ليه دابا، jet privé حسن يتجمعوا فيها المسؤولين ويبقاو يتنقلوا. خليك معايا، انا نعيط لسي بن درسه. كورسه كورسه يمشي. Oui سي بن درسه، كي داير الامور؟ مزيان؟ والجهة عندنا بغاو شي jet privé، الا كتعرف شي واحد، شي حاجة بحال هذيك ديال بيل غيتس ولا اوبرا وينفري. تنقلات ديال هذا الاخرين، الطوموبيلات كيكلفونا بزاف. اياه، صيفطيها ليا دابا، خليك معايا. هذه زوينة هذه. كلشي موجود. زوينة هذه. اختها هي اللي كانت عند ماي ويدر، ياك؟ فلويد ماي ويدر، اييه، هذاك السباح اللاتيني. اختها هذه، اختها. لا لا، بانت لي زوينة تبارك الله. هذه راه ما كتاكلش ال cortisone، هذه الكوريزون ما كتاكلش الشحط. اييه، شتيهم بجوج، الاولى بحال ديال اوبرا وينفري والاخرى بحال ديال مايك جوردن. شوفوا غير نتوما اللي بغيتو. انا ندوي معاه، انا ندوي معاه، الا عجبتهم هذيك انا ندوي معاه. اياه، خليك معايا، خليك معايا، ما تقطعش. سعادة الوزير، كي داير؟ الله يبارك. اسمح لي، انا كنعيط في شي وقيته ماشي هي بدل هذيك. الصوت، بدل الصوت، يا سلام. غير الله يرحم لك الوالدين، المسؤولين ديال الجهة بغاو شوية من، الا كان ممكن تطلقوا لنا شوية الميزانية ديال من 2026 حتى 2030. اييه، بغيناها من دابا، بغينا ناخذ عندنا واحد ال force majeure، oui، manque de transport. بغيتي تستافد من الدعم الاجتماعي؟ اييه، ايوا انت ما بيك والو. يلا دوز دوز عند السي حسن، ندوي معاه. يعطيك صافي، انا نقول ليه يديرك متشرد، راك انت متشرد هاد الايام حتى تاخذ. الله. صافي، خليك معايا ما تقطعش، خليك معايا ما تقطعش، خليك معايا. السي الماموني، كي داير الامور؟ مزيان؟ مالو stock ديال الا نجيت صات لك من ايامات كورونا؟ بغيتي تحيدو عليك؟ دابا يتحيد. عندي واحد stock ديال الا نجيت، الا بغيتي تدخل عليه ثمن زويون، تدخليه للاباء وداك الشيء في الادوات المدرسيه. خلصي الوقيته اللي بغيتي، الوقيته اللي بغيتي. صافي صافي، خليك معايا ما تقطعيش عافاك. ولاو كيطلبوا خليك معايا. الادوات ها؟ خليك معايا، نشوف لك مع المقدم دابا يقضي لك الغرض. انا سي سليمان الغزال، الامور مزيان؟ الله ينورك حبيبي دائما، ونعمتم ونعمتم. ونعمتم. الله يرحم لك الوالدين، عندنا واحد المحسن، اي واحد المحسن باغي يدير واحد le geste humanitaire، بغى يدير واحد le geste. بغيتك تجمع ليا، اي، شوف ليا شي جوج عيالات، ياك فهمتيني؟ بغى هذا محسن بغى يعطي داكشي ديال، لا لا، اش من ديور، الله يهديك، واش باقي شي واحد كيعطي الديور دابا؟ اييه، وعلمهم علمهم راه غيتصوروا باش نتصوروا بهم، الله يرضي عليك. لا غير باش ما يجيو حتى لهنا ويبقاو علمهم راه غيتصوروا باش نتصوروا بهم. يلا سير، الله يسخر. قول لهم هادشي راه humanitaire. سلام. Humanitaire اتوت. صافي، يا سلام، لا باقي تا بعد اللغه. 10 دقائق هاد الحلقه. راه عرفتي الضمائر واخواتك، انا ردهم خوتها غير من باها. على بهذا القضية الجر والمجرور راه جروا معاه حتى فاتسلا المبني لي المعلوم، الله يهديك، بنات حتى القنطرة اللي وعد بها الناس، بغيتي يبني لك المبني للمعلوم. ادي خلي القضية. وما خليهاش. الا عندك شي تلاميذ، الله يرحم لك الوالدين، في المؤسسه. هي بغينا شي تلميذ غدا يلقي شي كلمة بالفرنسيه، راك عارف بريستيج داكشي. والو، ما لقى عندك والو والو، حتى دري كاع لا حول ولا قوة الا بالله. واحد 2 دقائق ولا ثلاثه، ما كاين حتى واحد. حيد. حيد. voilà. لالا غزال، كي دايرة الامور؟ مزيان، الله يخليك. بغيت شي تلميذ من عندك في سواء في الاعدادي ولا الثانوي، غدا بغينا يلقي شي كلمة بالفرنسيه في استقبال الوزير. بغينا الفرنسية بريستيج وداك الشيء وصافي. غير بغات والو، ما كاين حتى واحد، والو، حتى واحد ما. خليك معايا، خليك معايا، ما تقطعيش، خليك معايا، ما تقطعيش. والو، ما كاينش. السي المرواري، كي داير السي المنماري؟ الله يكرمك، الله يجزيك ونعمتهم ونعمتهم. الله يخليك، بغينا شي طالب ولا طالبه من عندكم في المؤسسه، الله يجازيك بخير. غدا غنستقبلوا الوزير وداك الشيء، بغينا شي واحد يلقي شي كلمة بالفرنسيه. والو، ما كاين حتى واحد. نقارضوا. الله يرحم لك الوالدين، واش نازلين عندك شي كور تما في البازار؟ كاينين، غيكونوا غدا. يلا. شوف لي شي groupe اللي عندهم شي دري صغير. اييه، بغينا يلقي غدا واحد الكلمة بالفرنسيه، استقبال الوزير وداك الشيء. كاين، واشوف شوف شوف، واخا ندبروا عليهم. يلا. نديروا لهم شي جوج ليلات من عندنا في ال bivouac، ياك؟ لا لا، ما تخاف، داك الشيء الاخر غنتدبروه. هذا حمار طرقناه. صافي، برافو. كيحل اي مسالة باباك صاحبي في العمل. عشان نقول. الدواسه ديالو ديما داير بلبله. دير نيه، حاجة مقضيه، خاصك قاضي ولا محاميه كعمله. شوية امدام فوزيه. واحد ال dossier حتى تزيديه في الميزانيه. باش انك دير سلسله هنايا في اليوتيوب والدور عندك الكاميرا، راه خصك تكون مبدع وراسك عامر، فهمت؟ وكيف ما هادشي اللي دار باسو دارو واعر الصراحة في هاد رمضان، وعرف انه يجر المتابعين يشوفوه في هاد رمضان هذا، واخا عن طريق القناة ديالو في اليوتيوب. وبرافو عليه باسو، راك ابدعت اخي، ونعمتم في هاد السلسلة هذه. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، عواشركم مباركه، العواشر مباركة عليكم ان شاء الله، باش ما تمنيتو ان شاء الله، والصحة والسلامة. وشكرا لكم بزاف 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 على الدعم واي تعليق ولايكات واي حاجة. peace لكم، شكرا لكم والسلام عليكم.